هلا طيور، ان شاء الله يا رب يكونوا بألف خير. هلا طيور. بصراحة دا احاول شوية اغير المقدمة لان اني نفسي مليت، ما اعرف اذا هاي حلوة او ما حلوة، شوية احس غريبة. يعني اذا اكو مقدمة جديدة حابين اقولها وابلش بيها كتبوا لي اياها، اوكي؟ لانه مليت من المقدمة مالتي. فيديو اليوم الحماس يعني واصل، شو اقول لكم؟ لسه قف شلون جاني الالهام او الفكره. اكو كرتون اسمه كوكو، هاي الكرتون صار لنا سنه نازل وانا ما ادري بيه، او اشوفه واتغاضى عنه، احس نفسي انه ما راح احبه او مو حلو او ما اعرف شو جاني. فوحده من خواتي قالت نورس لازم تشوفين هاي الفيديو، انت بالذات لازم تشوفين هاي الفيديو او هذا الكرتون. من ذاك اليوم لليوم يمكن عدته 20 30 مره، مدى بالغ، مريضه ادري، وكلش حبيته والهمني هذا الشيء انه اصور لكم فيديو اليوم. فهذا أول إلهام. الإلهام الثاني هو الثقافة المكسيكية اللي يتحدث عنها هذا الكرتون، اللي هو يوم الأموات أو ديا لوس مويرتوس. قلت صح. المهم المكسيكان عندهم يوم بالسنة يروحون بيه للمقبرة حتى يزورون الأموات أو الناس اللي ميتت لهم، وياخذون وياهم الأكل المفضل مال هذول الأموات، يعزفون الموسيقى المفضلة مال هذا الميت، ياخذوا له شغلات هو كان يحبها، أشياء كان يحب يشربها أو تشربها. وهم باعتقادهم أنه بهذا اليوم تحديدا الأموات تنزل من السماء أرواحهم يعني، ويشوفون ويسمعون وياكلون ويشربون وياهم بدون ما يشوفوهم. بس بنفس الوقت ردت أضيف له لمستي الخاصة. المهم خل أشوفكم البروسس اللي أمر بيه حتى أسوي هيك فيديوهات. باعوا اللي سويته شنو؟ إنه قمت جبت دفتر الرسم مالتي هذا وقمت أتمرن. يعني باع مثلا هنا كنت أتمرن أرسم الورود أو الزهور اللي راح أرسم عليها الشخصية أو اللي راح أرسمها على الشخصية. هذا غير، هذا هيت. اوكي شوفوا هنا هماتين تخطيطات. هنا قمت اتمرن على رسمة الهيكل العظمي، ما اعرف اذا تشوفوها او مبينة. وهنا شوية بعد ورد، يعني حتى بس تتكون عندي فكرة. شنو بعد؟ هنا بدت الفكرة شوية تتكون عندي. شنو بعد؟ هنا اول ما بديت اتمرن التمارين، هنا فوق شكل الوردة. المهم وبعد الى ان اخير شي وصلت للشكل النهائي للوحة اللي اريد ارسمها على وجهي، اللي هي هذه. شوفوها الجمجمة من هنا مثل ما تشوفون تكون مفطورة على اساس هذا الفطر، ومن الفطر طالعة زهرة او وردة جورية. الفوق او القسم العلوي سويته بشكل مضلع او مضلعات او اشكال ثلاثية الابعاد. هذا الجزء الفوق مستوحى من اسلوب بيكاسو بالرسم اللي هي النظرية التكعيبية. اوكي، اول شي راح اشيل خلفية التصوير القديمة. طبعا هنا راح اصبغ الكرتونة الموجودة لون اسود. يجوز تسألون تقولون ليش ما حطيتي قطعة قماش سوداء وينتهي الموضوع؟ صح، حطيت قطعة قماش سوداء، طلع اكو انعكاس وطلع المنظر يلعب النفس، يعني طلعت رمادية مو لونها اسود حالك مثل ما اني مخططة. طبعا احس مطبق لانه الساعة 6:30 الفجر، زين حتى اخلص الفيديو. المهم صبغته، جربت اصبغه اكريليك لانه سيارتي كانت عاطلة ما قدرت اروح اجيب غير قطعة قماش، فطلع هم منظره مو حلو. شوفوا شلون طلع مشخط. فقررت اصبغها طبقة ثانية على مود يصير اللون اسود اكثر وتروح هاي الشخابيط، بس ما قدرت اصبغها لانه الصبغ بعده مبلل فينشال. فقررت بالسشوار، مو شسوار، السشوار هو يصلحوني ذاك اليوم. انشفها، طلع الواير قصير. المهم بقوة نشفت. وجيت هنا بسفنجة على مود ما يصير مخطط مثل الفرشة. قمت يعني صبغتها طبقة ثانية، والله صارت احسن. هسه الجزء اللي يونس اللي هو المكياج. جيبي اي قلم ابيض، هذا قلم من نكس. راح ابدي اخطط الهيكل العظمي. ابدي اول شي بالعيون، طبعا تمشين على التجويفة مال العين. هسه راح ارسم فطر بنص على اساس هي الجمجمة لان هو هذا الهدف، هذه اللي راح تطلع من عندها الوردة. بعدين ارسم الخشم مثلثين اللي فوق وتنزلين لي جوا. راح ارسم الفك او عظم الفك، هالمرة عظم من صدق.
من نهاية الفم لحد نهاية الأذن. وراح أرسم هنا فتحة. طبعا عادي تغلطين وهاي، أشجعك إنه تطلعين صورة هيكل عظمي أوكي أو جمجمة وترسمين على أساسها، بس كلش سهل. هسه راح أبدي أرسم الوردة. تمرني عليها على ورقة وبعدين تعالي طبقيها على قصتش مثل ما أنا سويت، يصير الموضوع أسهل عليش بهواية. واستخدمت قلم أبيض لأنه أسهل من الأسود. هنا الكتلة الثالثة راح تعطيكم عمرها لأن ضوجتني ما أقدر أرسم فوقها، ويعني باي باي أوكي ترجع تطول للضوجون. وهنا دا أكمل بس رسم الوردة. هسه بكحل كريمي لونه أسود راح أبدي أرسم التجويف مال الجمجمة. كله تغطيه بالأسود ما عدا الجفن. على الجفن راح أحط لون برونزي تشوفون شلون، لأنه راح لازم الهيكل العظمي هم يطلع حلو، وأدمجه ويا الأسود. وبنص الجفن أخلي لون ذهبي فاتح على مود ينطي عمق. هنا ظلال بيجي أو أبيض أو رمادي أي واحد من هذني راح أرسم أو أظلل بهاي الطريقة حتى يبين الجمجمة أو العين فايتة لي جوا أو داخلة لي جوا. ونفس الشي راح أكرر على العين الثانية. هسه راح الفطر أحدده. طبعا الفرش تحددين حسب حاجتك، فرشة صغيرة كبيرة. هنا فرشة آيلاينر دا أستخدم. بلون أحمر راح أبدي أحدد الوردة أو ألون الوردة. اترك الجزء الأبيض فارغ، أو راح أترك الجزء الأبيض فارغ، ما أعرف ذاك أحد راح يطبق. بالمناسبة إذا أحد فنانة مكياج هاوية أي شخص يطبق هذا المكياج سوولي تاج على الانستغرام، كلش أحب أشوف إبداعاتكم وراح أنشرها على الستوري عندي. المهم أخذت هسه الظلال لونه أسود، راح أبدي أظلل أوراق الوردة. ليش؟ حتى تبرز أكثر وحتى تنفصل ورقة عن ورقة وتبين الوردة أنه واقعية أكثر. والتظليل يصير تقريبا فوق الخط الأبيض اللي تركناه فارغ. هسه عرفتوا ليش تركناه فارغ؟ راح أخذ اللون الأسود هسه نفس الكحل الأسود، وراح أبدي وين اللون الأبيض كان أبدي أحدد الأوراق بلون أسود حتى تبرز بعد أكثر. وبعدين حاولي تحطين إضاءة على الوريقات أو الأوراق حتى تبرز بعد. المهم هسه هذا كونسيلر هدى بيوتي بأفتح لون. طبعا هذا يمكن أفتح كونسيلر أنا مجربته بحياتي، فأخذته هو وثبت بدرجة يعني بطريقة كلش حلوة. راح أبدي ألون باقي الجمجمة باللون هذا بالكونسيلر مال هدى بيوتي. هاي الدرجة اسمها ويبت كريم، وراح أترك الباقي فارغ. أمشي فوقها بالإسفنجة رطبة حتى أخاف أكو خطوط من الفرشة تروح، وبعدين أكيد أثبته بالبودرة الحرة حتى ما يتحرك. والتثبيت شوفوا شلون يصير، طريقة الطبطبة مو السحب حتى ما ينشال الكونسيلر ويبين لون الجلد. هسه بنفس اللون الأسود راح أحدد الخشم مال الجمجمة أو الفراغ أوكي، وألونه كله باللون الأسود. راح أحدد الفك هم نفس الشي باللون الأسود، يعني كل الفراغات اللي تركتها راح أرسمها لون أسود. نهاية الفك يعني باتجاه الفم أتركه شوية فارغ وأبدي أموهه أو أدمجه بحيث يصير من الأسود للرمادي، وأبدي شوية أدمج داير مداير الجمجمة. طبعا الفرشة فارغة حتى يصير بارز أكثر. هسه راح أخذ مسطرة، حرفيا مسطرة، وراح أبدي أرسم الخطوط التكعيبية. ليش اخترت الخطوط التكعيبية؟ حسيت إنه حلو نسوي شي مختلف وشي مستوحى من فنان مثل بيكاسو، اللي هو أسلوبه كان يرسم أشكال مضلعة وتكعيبية وتطلع بالنهاية بشكل مثلا على هيئة بشر أو على هيئة طبيعة أو على هيئة كرسي. أسلوبه كلش مميز ومعروف. حترك هواية روابط جوا، يعني إذا حابين تقرون عن الموضوع تتعلمون عن بيكاسو أو أسلوبه بالرسم وكذا. المهم وأحيانا أترك المسطرة، بس كنت شاربة قهوة هواي فيديا ترجف، يعني من صدق ما قدرت أرسم خطوط عدلة. هسه داير مداير التجويف مال العين راح أرسم مثلثات مثل ما تشوفون. هاي بعدين راح تصير غير شكل كت، يعني مخططة إن تكون هم تكعيبية، بس راح أسويها زهرة عيون شمس أو عين شمس، حشوفون بعدين شلون. هسه راح أبدي بظلال لونه بني. راح أخذ درجات مختلفة من البني بنات، يعني مثلا أو شباب، مرة بني محمر، مرة بني رمادي، مرة بني فاتح غامق. المهم راح أبدي أظلل مثلا إذا المثلث مثل تشوفون بضلعين، أظلل ضلع لون غامق وضلع لونه فاتح، وبعدين أخلي خط
أبيض بين ضلع وضلع حتى يبرز ويبين كأنه طالع لي برا مثل ما تشوفون، فيبين الوجه أو الجمجمة مضلعة، وهذا هو اللي احنا نريده. هسه بلون أبيض راح أحدد الجمجمة الفوق حتى بس تنفصل، وشوفوا هسه اجيت بالأبيض بين ضلع وضلع أو بين مثلث ومثلث، راح أرسم خط أبيض حتى يبين بارزات وطالعات لي برا، وهذا اللي احنا نريده. هسه رجعت باللون الأسود، راح أخطط الفطر، وداير مدار الفطر راح أيضا أحدد باللون الأبيض حتى يبين الجمجمة طالعة لي برا والفطر داخل لي جوا، ومن عنده طالعة الوردة. أوكي، دا تشوفون شنو قصدي. وطبعا هذا اللي دا استخدمه الأبيض من نيكس، يعني ايلاينر لونه أبيض من شركة نيكس. راح اخذ لون اصفر، هذا يا اما تقدرين تستخدمين جل لاينر او كحل لونه اصفر، او ممكن اكو اصباغ خاصة بالجسم. راح ابدي الون زهرة الشمس، وبعدين باللون الاسود راح احدد الاوراق مثل ما تشوفون حتى تبرز اكثر. طبعا هاي ضافت لمسة تجنن للشغل. راح ارسم خط من نهاية الشفة باتجاه او يعني باتجاه الفراغ مال الجمجمة، وبعدين راح ابدي ارسم الاسنان خطوط بس من فوق لجوا، شوفوا شلون. وكل ما اوصل للنهاية او لحد هاي الفراغ ابدي اصغر الاسنان السفلية راح الونها بالكونسيلر الابيض حتى شنو تبرز اكثر. بس الفراغ هذا التجويف راح ابدي اقلل الضغط على الفرشة حتى يصير اللون رمادي، يعني يصير ابيض من الامام ورمادي باتجاه الظلال او التجويف مال الجمجمة، يبين منظره واقعي اكثر مثل ما تشوفون. هسه راح اخذ ظلال لونه بني، راح ابدي اظلل بين سن وسن بشكل مثلث مقلوب. اوكي، يعني بين سن وسن اخلي مثلث مقلوب من النهاية واظلله لي جوا، راح الاسنان تبرز بعد اكثر. هسه الجسم رسمت هيكل عظمي عادي. ابحثي على الانترنت طريقة رسم هيكل عظمي او هيكل عظمي صورته وحاولي تطبقيه. بس اللي سويته انه بصراحة راح تحسين بعظام جسمك وفوقها ترسمين. وراح ارسم من الهيكل العظمي طالعة ورود. طبعا الميت اذا كان مو خوش انسان بحياته ما يطلع من عنده ورد من يموت، صح؟ يطلع من عنده دود، كذب كنا يطلع من عندنا دود. المهم بعدين راح اخذ اللون الاسود وراح ابدي املي الفراغات كلها باللون الاسود، يعني داير مداير العظام والورد كل هذا راح نمليه بلون اسود حتى بعدين يختفي الجسم ويبقى بس الهيكل العظمي. الوردة اللي على جانب الرقبة سويتها نفس الوردة اللي على راسي. الوردة الثانية قررت اسويها لون بنفسجي حتى شوية يصير تضاد وتغيير بالالوان حلو. والورد اللي راح اخليه على راسي بعدين يعني بنفسجي فيصير حلو. راح اظلل الورقات باللون الازرق. اوكي، وبعدين باللون الابيض راح احدد الورقات اكثر حتى تبرز مثل ما تشوفون. رسم الوردة كلش سهل اذا تمرنتوا عليه شوية، وهو هذا الشغل بشكل عام ونسة مو طبيعية، فجربوه تونسوا يعني انتم خواتكم اخوانكم. يعني واحد يلعب بالالوان، هو هم شكل من اشكال الفنون. راح ارسم ورقتين على جانب الورقة الحمراء، حسيت شوية اكو شي ناقص. الهيكل العظمي راح اظلله بلون بني، بس بعدين فوقه راح ارسم بلون ابيض، يعني ما راح يبقى بني. حتى بس يبرز اكثر ويتوحد ويا لون الجمجمة. والتظليل دا يكون بلون بني غامق، يعني ظلال بني غامق. اوكي.
الفيديو أخذ مني وقت وصارت بي عراقيل، يعني بحياتي ما متعبني فيديو بقد ما تعبني الفيديو مال اليوم. من الصبح اشتغل بيه، خلصت الساعة 3 بالليل، اوكي الساعة 3 بالليل فتت للحمام، ساعة اجلف واجلف وارجع لي ورا، اجلف وارجع لي ورا، وصبغ هيك ينزل ماكو متت. المهم غسلت وخلصت، وهاي هالقد ما تعبانه ما انتبهت، داريت هيجي كان اشوف البانيو لونه اسود من الصبغ. طبعا احنا استونا مجددين الحمام، قلت يعني شو اسوي هسه الساعة 3 الفجر اقعد اجلف بنص الليل؟ استسلمت للامر الواقع وصارت حبابة، وجبت الجلافة وجبت القاصر وقعدت اجلف البانيو الساعة 3 الفجر.